لبنان. بقول لكل الشعب اللبناني كل سنة وانتم طيبين، Happy New year. يا رب ينعاد عليكم بالصحة أو Happy New Year. أتمنى هالسنة يكون اللي جاي يكون خير على لبنان بلدي الحبيب وشعبي. إن شاء الله كل أيامكم تكون فرح وسنين حياتكم كلها يكون فيها خير وسلام وأمان، وينعاد عليكم بمناسبة الكريسماس وعيد راس السنة. Merry Christmas و Happy Happy New Year. بنقول لكم Happy New Year. Yes، كل سنة وأنتم بخير. أنا فادي حرب، عم تتابعوني على Pop Up. This is Fadi Andraus, watch me على Pop Up. لقونا هالأسبوع لنودع سوا ال 2014 ونستقبل ال 2015 بأجواء مليئة بالفرح والكثير من ال dance hits. كونوا على الموعد. Pop Up الأربعاء الساعة 7 المساء على LBC.